في داخلي طفلة صغيرة ما زالت تركض خلف كل الأحلام، تضحك لأبسط الأشياء، تؤمن أن العالم بخير، وأن القلوب مهما جرحت تعود تنبض بالمحبة. طفلة تظن أن الورد لا يدبل، وأن الوعد لا يكسر. طفلة تصدق النظرات وتمنح الثقة دون حساب. لكن في داخلي أيضا عجوز تجلس على كرسي صبرها المكسور، تتأمل الحياة بعين متعبة، تبتسم بسخرية على ذكريات كانت تشعل فيها الحنين. عجوز ملت من كل شيء، من الانتظار، من الخذلان، من التظاهر بالقوة. عجوز لا تصدق الوعود ولا تركض خلف السراب. وبين تلك الطفلة والعجوز تعيش في واقع امرأة لا تقبل أن تهزم، ولا تسمح أن ترى وهي تضعف. امرأة تتجمل بالقوة وتخفي تحت جلدها آلاف الجراح. تتحدث بثقة، لكن في داخلها تختبئ دمعة تبحث عن زاوية لتسقط فيها بهدوء. أنا لست الطفلة فقط، ولا العجوز فقط، ولا المرأة التي يراها الناس قوية دائما. أنا خليط من كل تلك النسخ، أعيش صراعا بين الرغبة في الحياة والملل من تفاصيلها، بين الحلم الأبيض الذي أرفض أن يلطخ بالسواد، وبين الواقع الرمادي الذي يحاصرني أحيانا. في حياتي حلم لونه أبيض، لون النقاء، لون البداية، لون الأمل. أراه في كل صباح حين تشرق الشمس على وجهي، فأقول لنفسي: ما زال هناك متسع للنور، لا تنطفئي. لن أقبل أن يتحول حلمي إلى سواد، لن أقبل أن أعيش حياة تشبه غيري، ولا أن أكون نسخة مكررة من امرأة لأخرى. لي كبريائي، كبرياء يجعلني أتمرد على الضعف، على العادات، على نظرات التي لا أحبها. كبرياء يجعلني أرحل بصمت بدل أن أبرر، أن أبتسم بدل أن أنهار، أن أقول أنا بخير حتى وإن كنت أتنفس بصعوبة. في داخلي عالم لا يفهمه أحد، طفلة تريد كل شيء، وعجوز سئمت من كل شيء، وامرأة واقعية تحاول أن توازن بينهما دون أن تفقد نفسها. أحيانا أضحك بصوت طفلة، وأحيانا أتحدث بحكمة العجوز، لكنني دائما أعيش بوجه الأنثى القوية التي لا تخاف أن تكسر أمام أحد. أنا لا أشبه أحد، ولا أحد يشبهني. في ملامحي قصة طويلة لم تروى بعد، وفي صوتي ارتعاشة خوف وجرأة في آن واحد. أبدو هادئة، لكن بداخلي عاصفة. أبدو متماسكة، لكن قلبي يحمل جراحا لا ترى. ربما لهذا السبب لا يفهمني الناس، لأنهم يرون ما أريدهم أن يروا، ولا أحد منهم يصل إلى ما في العمق. لكن يكفيني أنني أعرف نفسي جيدا، أعرف أنني لا زلت تلك الطفلة الحالمة، وأن العجوز بداخلي لا تزال تهمس لي: احذري، فقد عشت ما يكفي لتعرف الوجع. وأيضا
أعرف أن الأنثى في واقعي لن تنحني، لن تستسلم، ولن تقبل إلا أن تكون حرة. تعيش على طريقتها، تحلم كما تشاء، وتتمرد كما تشاء، وتحب كما تشاء. أنا مزيج من التناقضات الجميلة، فوضى من المشاعر الهادئة، قوة نائمة، وضعف أنيق. وفي نهاية اليوم، حين أضع رأسي على الوسادة، أبتسم وأقول لنفسي: ما زلت بخير رغم كل شيء.